السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله اليوم اقتراحنا عبارة على مقرمشات او مملحات او فقيقسات مالحين. نقدروا نحطوهم في العيد او لا هكذا بالنسبة للجلسات ديال الشاي. ان شاء الله ينالكم الاقتراح ديال اليوم. ندوزو الوصفة. المقادير اللي غادي نحتاجو، عندي هنا 500 غرام ديال الدقيق يكون نوعيه جيده. غنحتاج هنا ملح المونطاد، ثوم بودره والباجو هادو للتزيين. عندي هنايا الزنجلان بيض حتى هو للتزيين. عندي هنا شويه ديال البزار، شويه ديال الفلفل الاحمر اللي هي التحميره، شويه ديال الحار نستعملو حتى الهريسه، كاس مع مرش ديال الزيت نباتيه، ياغورت بدون سكر. وهنايا عندي الزعتر حتى هو غادي نحتاجوه للتزيين. عندي هنايا جوج فرماجات مثلثين، وعندي زبده مارغرين او زبده لينه، ممكن نستعملوا الزبده الحيوانيه. غادي نحتاج 125 غرام، دونك هذه فيها 250 غرام. وعندي هنايا بطبيعه الحال قريصه ديال الملحه. وهنايا غادي نحتاجو للتزيين عندي جبن مبشور، هذا الشيء غادي نحتاجو للتزيين. غادي ندوزو على بركه الله. خمسمية غرام ديال الدقيق، غادي نزيد عليه واحد الملعقه ديال المونطاد، وغادي نضيف عليه نصف هاد العلبه ديال الياغورت، تقريبا واحد 2 معالق كبار. نزيد نصف. عندي الكميه ديال الزيت النباتيه اللي قلنا نصف كاس نيت وافي. غادي نزيدو شويه ديال الفلفل الحار اولا الابزار، تقريبا معلقه صغيره ممسوحه. غادي نزيدو قريصه ديال الملح، غادي نزيدو هادوك جوج فرماجات، ممكن نستعملو حتى فرماج مربع. ما كنتش لكم غادي نجمعوا العجين، غنجمعوه بالماء بارد عادي، الماء ديال الروبيني بارد، نصف العلبه. غادي نحاول انني ندخل هاد الكميه ديال الزيت والزبده والدقيق مزيان. ما نحاولوش نعجنوها باش تجينا مقرمشين وهذا حافظين على الطراوه تاعهم، ما نعجنوهمش، غادي غير نجمعو هكذا. صافي غادي نحاول انني نجمع بالماء، ما نكثروش الماء باش ما تجيناش جاريه، ونحلو فيها بس شويه بشويه. الا احتاجيت نعاود نزيد. هنا جمعنا العجين، حطينا على هذا العجين اللي هو ما مدلوكش، يعني غير مجموع.
ولكن مطلق شويه، ماشي مطلق بزاف باش ما يعذبناش في الخدمه. كنقسموا العجين على جوج باش نخرج فيهم جوج انواع. هذا الاضافات اللي بغينا. كنا قلنا في الاول درنا توم بودره، درنا شحال من حاجه، يعني الاضافات على حسب الذوق. ممكن الفرماج حمر نديرو حتى هويا، انا غنزين به. ندير واحد الكميه ديال الثوم بودره، وغندير شويه ديال البافو باش يعطيني داك اللون في المولعه. وندخل وملي نجمعها وندخل فيها داك البافو والثوم بودره، نديرها في واحد البلاصتيكه باش تبقى لي طريه. نخليها ترتاح واحد نصف ساعه. بما ساليت هذه الاخرى حتى هي ونجمعها، ونبدا بهذه الاولى اللي خليت ترتاح. ها هي كتكون على هذا الشكل هذا. غادي نجمعها بالمونتير لا بلاستيكه ولا شي علبه هكذا نسدها فيها، المهم باش ما تنشفش وترتاح. هذه غادي ندير ليها على حسب. الا كنا بغينا تكون حاره بزاف، نديرو الهريسه وشويه ديال السودانيه والفلفل الاحمر. بغينا عادي نديرو غير شويه ديال الصلصه الحاره. انا على حسب اللون غادي ندير شويه ديال السودانيه، يعني هذه غادي تجي شويه حاره لمحبي الحار. اللي ما كيبغيش يديرها شويه معليش، حتى هو كيعطي مذاق زوين. ندير شويه الحار وفلفل احمر باش تعطيني اللون. ونحاول انني ندخل الا ما خداتش داك اللون اللي بغيت نحاول نزيد باقي. انا هنا غادي نحاول مازال نزيد شويه ديال الحار. غنحصل على هذا اللون. بغينا اللون اكثر نحاولوا نزيدوا باقي الفلفل الاحمر. اكتفينا بهذا اللون على حسب كل واحد شنو كيبغي. نديرها حتى هي بحال العجينه الاولى. ندير جوج بلاستيكات، غادي نطلق العجين الاخر. الثالثه انا هنا تجي المريشمات على حسب المراشم اللي بغينا. كاين هذا ديال الكسكر هكا، كاين هذا صغر منه، ولكن غالبا غادي نستعمل هذا موين.
دابا عجينه رقيقه نكون موجده اللاطه اللي غتدخل في الفران باش غير نقطع. كنبدا نرشم بالمرشم، معليش غادي نحيدهم من بعد بالاستعانه بواحد الموس ولا غير نورمال. هانتوما راه ساهلين، ندير غير هكا يتحيدا يعني غير حتى نكمل الكميه كلها. هادي غتعاودها، غادي نكمل هاد المرشم حتى نكمل الكميه كلها. انا كملت العجينه اللي عندي، وملين هادو دوك العجين المتبقي غنعاود نكملو بهاد الطريقه. حيت غادي ندير باقي لاطه اخرى شرط ليا العجينه حتى في الاول، غنحاول حتى هي نطلقها باش ندخل العجين كله يكون في خطره هكذا حتى نكمل العجين كله اللي عندي ونطلقوا بحالاش غادي ندير له حتى نزينو. كندهن هذاك الخليط ديال البيض مع الحليب وشويه نحاول نقص الجلاب باش ما تلصقش ليا. معليش غادي ندير الخليط كله باش يشد لي فيه الزجلان وحتى كيعطيني واحد التحميره زوينه. كندهن كندير ليهم شويه ديال الزجلان بشكل عشوائي حيتاش المرشم صغير يكون شي شكل كبير هكا نديروه من الوسط، ولكن معليش نحاول ندير لكم هكذا. هاد الزجاج اختياري، نديرو طابو اولا الزجاج العادي اولا اي نوع ديال الزرار، حبه حلاوه عفوا زريت الكتان. زريت الكتان حتى هي كتجي فيها مملحات رائعه. ندخل لاطه طيب غير من التحت حتى كطيب مزيان، كنشوفها طابت كنقلب التحت كنلقاها كنزيد كنشعل الفوق تحمر والنار مهيله بطبيعه الحال على حسب المقرمشه تكون النار مهيله باش يجيونا مقرمشين احسن. صافي ونكمل انا حيتاش العجينه عطاتني جوج لاطات، نكمل لاطه الاخرى حتى هي بنفس الطريقه بنفس الشكل ومن بعد نطلقها. الفقيقسات تاعنا ها هما وجدوا هذا الشكل اللي درت معكم اللي قطعته بالمرشم بالجرانه، ونفس الشكل غير هذا درت ليه مريشم هكا ساهل باش يجينا مختلفين شويه. هذا دوك الحار اللي درنا لهم الزلجله الابيض، فهذا كان الاقتراح ديالنا كيجيو مقرمشين، هانتوما مقرمشين طايبين مزيان رائعين صراحه. ولا بغينا نحتفظوا بهم مده اكثر يعني كيديونا حتى لشهر كنقدروا نديروهم في بحال هادو اولا بواطات عادي اللي كنسدوهم مزيان اولا بلاستيكات يكونوا مسدودين. انا عطاتني الكميه لا باس بها. ان شاء الله يكون هذا الاقتراح ديال اليوم يعجبكم ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.